شاء الله. آمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. الله يصبركم يا جماعة، الله يصبركم. الله يعطيك صبر يا شيخ، الله يعطيك صبر. وليدكم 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 وليدكم، والله يصبر. يا بابا انا سوى حاجة سحقت في تيزي وزو، اي حاجة، حنا ولادك كاع، تيزي وزو كاع راهي امه كاع ولادك، حاجة سحقت في تيزي وزو من الدخلة للخرجه رانا هنا يعني وراسي يا بابا، وسمح لنا وسمح لنا وسمح لنا، والله ما قدرنا الليل البارح يا بابا، وراهو خونا وراهو شهادة ربي سبحانه، وسمح لنا يا بابا نفع عليك. الحمد لله، صح بابا، الله يبارك فيك. شكرا. هذه الحقيقية، هذه. استغفر الله يا رب، استغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اليهود هم يديروا. الله. راه درسنا شوف شوف نقينا ماشي وليد ما يقول جا باش ما نديرو ثاني. زوج سنين غادا كاين حميس ايش قايد سميس ايش قايد نادي. والله وليدك شهيد، وليدك شهيد بإذن الله، أو في الجنة ويتنعنع. ياسر والله ما انا شاكين فيكم، الله ربي يرحمه. والله ما انا شاكين فيكم. القبائل ماشي تاع انتوما ولادنا. وليدك راجل، وليدك غادي يجي يعاون، ربي يصبر. اللهم امين. ربي بغاها الحاجة، ربي بغاها. مرحبا بكم، مرحبا بكم في تيزي وزو. تيزي وزو راهي بلادك. عندكم، انا جايين عندكم باذن الله، جينا عندكم نطلب لكم سمع، وانا جايين نطلب لكم سمع. اللي داروها ما يمثلوش القبائل، اللي داروها jamais يمثلوا القبائل. وليدك مقامه كبير هنا في منطقة القبائل، ربي يرحمه. اسمحوا لنا. jamais يمثلوا القبائل. والله غير parce que القبيلة مش دايرة صوالح. اسمع، لا حول ولا قوة إلا بالله. انا نطلع نعسوها، انا نعسوها في الليل وبالجي في الليل وفي النهار، صحيت غير صحيت. هما استغفر الله. طلع شحال ساعة ولك طلع.